جرى إيه يا جوز أمي؟ مالك بتبصلي كده ليه؟ قال لي يا بنتي كبرتي وحلوتي وطورتي، مش أمك اللي بقت عاملة شبه الكركوبة. قلت له يا خبر، انت مش عاجبك أمي ولا إيه؟ بقولك إيه، ده أنا أزعل منك خالص. قال لي تزعلي مني ليه؟ قلت له كده، وبعدين يعني أنا محبش حد يقول عليها كلمة تزعلني منه. قال لي طيب بقولك إيه، انتي ما نفسكيش تجربي حاجة؟ قلت له حاجة زي إيه؟ ووقتها صدمني لما لقيته وراني الحزام اسود وطويل. قلت له يا خبر، ايه ده؟ قال لي ده الحزام، حزامي. قلت له ما انا عارفة اللي انت بتعمله ده. قال لي طيب انا هوريكي بقى الاكتر من كده، بس اسمعي كلامي ولا ايه رأيك؟ ووقتها معرفتش اقوله حاجة غير حاضر، اصل اللي انا شفته يدوخ. وانا بصراحة من كتر ما كنت بسمعه وأمي بقت عايزة أجرب كل حاجة، واللي شفته واللي حصل لي محدش يصدقه أبداً. معقولة جوز أمي الراجل اللي عمره 60 سنة يطلع منه ده كله؟ من الرجالة الكبيرة دي. أهلاً وسهلاً بيكم في قناة حكايات هند. النهاردة معانا حكاية جديدة وأتمنى تعجبكم. لو بتحبوا الحكايات الغريبة والمختلفة ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصلكم كل جديد. ودلوقتي يلا بينا نبدأ قصتنا ونشوف صاحبة القصة عملت إيه مع جوز مامتها، وإيه اللي طلع منه وإيه اللي هو عمله. بصراحة كده أنا أبويا ميت وأنا صغيرة، وأمي بتحب الجواز زي عينيها، ما تقدرش تعيش يوم واحد من غير جواز، وكانت كل شوية تتجوز، وأنا كنت يعني تقدروا تقولوا كده مش عارفة أعمل لها إيه، عايزة أخليها تبطل اللي هي بتعمله لكن ده. مفيش فايدة أبداً، علشان كده كبرت دماغي من اللي هي بتعمله. أيوه هعمل لها إيه يعني؟ أصل الموضوع بقى صعب خالص، وأنا بصراحة مش شايفة أي حاجة تخليني أقف معاها في صفها. وفعلاً أمي اتجوزت آخر واحد اللي هو عم نبيل. بصراحة كده كان راجل طوله بعرض، أي نعم كان كبير في السن، لكن اللي كان بيعمله يتفتله بلاد. أيوه زي ما بقولكم. المهم في يوم من الأيام سمعته هو وأمي، واليوم ده كان بيعمل حاجات ما أقولكوش. بصراحة حسدتها وتمنيت أكون مكانها، لكن إزاي أكون مكانها؟ الموضوع صعب مش كده؟ المهم إني فضلت على الحال ده كده وما كنتش عارفة إيه اللي هيحصل. فضلت على الحال ده وأنا بقول لنفسي إمتى الموضوع ده يحصل؟ إمتى أقدر أعمل كل الحاجات دي؟ ما كنتش عارفة. وفي يوم اتخانق هو وأمي لما أمي رفضته. أيوة رفضت اللي هو عايزه، وقالت له أنا النهاردة عايزة أنام، عيانة ومش قادرة أعمل حاجة. وقتها هو اتخانق معاها خناقة كبيرة، وأنا وقتها قلت لنفسي إيه يا مال اللي انتي بتعمليه ده؟ معقولة حد يرفض حاجة زي كده؟ حد يرفض النعمة برضو؟ وكنت مستغربة الصراحة من رد فعلها. ولقيته طلع بره وقعد يشرب سجاير. قلت له مالك يا جوز أمي؟ قال لي ماليش. قلت له على فكرة أنا سمعت اللي أمي عملته معاك. قال لي سمعتي؟ قلت له أيوة. قال لي وإيه رأيك؟ قلت له بصراحة ملهاش حق، معلش ما تزعلش منها. قال لي عادي مش زعلان. قلت له تعرف أنا لو متجوزة واحد زيك ده أنا ما سيبوش أبدا. قال لي إزاي يعني؟ قلت له زي ما سمعت، أسيبك ليه؟ وبعدين يعني أنت بصراحة ما تتسبش أبدا ولا تتفوت. قال لي بتتكلمي بجد يا بت؟ قلت له أيوة طبعا بتكلم جد، أمال يعني بهزر؟ قال لي طيب يعني هو أنت لو اتجوزتي وجوزك طلب منك حاجة هترفضي؟ قلت له أقول له أرفض؟ ده أنا بقى عبيطة، أرفض إيه؟ ده أنا ما بصدق إن الموضوع ده يحصل. قال لي بجد؟ قلت له أيوة بجد. وبعدين بقول لك إيه، يلا بقى بلاش تضيع وقت وقوم نام. لكن لقيته قال لي أنام فين؟ ده احنا النهاردة مع بعض للصبح. مش انتي بتقولي لو معاكي واحد زيي أهو أنا موجود. قلت له انت بتقول ايه؟ لأ ما ينفعش خالص. قال لي هو ايه ده يا بنت اللي ما ينفعش؟ ينفع طبعا. بقولك ايه، انا بقى مش عايز حد يضايقني، انا عايزك تعملي كل اللي انا عايزه. قلت له يعني ايه الكلام ده؟ قال لي ايوه، عايزك تسمعي كلامي وتهوديني، وكل اللي انا عايزه تقولي لي حاضر، فاهمه ولا لا؟ قلت له حاضر، ماشي من عينيا الاتنين. وفعلا ابتدينا، بس بصراحة الراجل ولا كأنه شاب عنده 20 سنة. أيوة زي ما بقول لكم، اليوم ده اتفقنا
بعد ما أمي تنام بالليل يتسحب ويجيلي. وفعلا على الساعة 2 إلا أو 2:30 لقيته بيفتح باب الأوضة ودخل. وبصراحة راحة ما أقولكوش بقى على اللي حصل. أنا كنت مش مصدقة نفسي، كنت بقول لنفسي معقولة كل اللي بيحصل ده الراجل ده بقى ما أقولكوش عليه حاجة كده فوق الخيال، واللي بيحصل منه حاجة تجنن. بقى كده ياما حد يسيب العز ده كله؟ لا ملهاش حق أبدا. وفعلا هي ملهاش حق أبدا. أصل اللي كان بيحصل حصل حاجة ما أقولكوش عليها، وأنا كنت بقول لنفسي إن هو اللي بيجي عليها وظالمها. طلعت غلطانة، وطلع هو اللي ليه الحق كله. أيوة زي ما بقولكم كده. واليوم ده قلت له إيه ده؟ أنت عديت الحدود. قال لي بجد؟ يعني أمك ملهاش حق في اللي هي بتعمله؟ قلت له لأ طبعا، ده أنت سيد الرجالة كلهم. لو كنت في سني، ولا ليه؟ ما أنت كده ولا كأنك شاب في العشرينات. قال لي بجد؟ قلت له طبعا، بصراحة أنت اللي عملته معايا ما يعملوش شاب، وأنا خلاص أي عريس هيجيلي هرفضه. قال لي علشاني؟ قلت له أيوة، ويعني هو أنت شوية؟ ده أنت اللي بتعمله ده ما أقولكش عليه، ده يتلف في بلاد بره، وبصراحة كده أنا مبسوطة. قال لي بجد؟ قلت له أيوة، يا ريت نفضل كده سوا على طول. وفعلا بقينا كل يوم يحصل نفس الموضوع. المشكلة بقى إن أمي ابتدت تحس إنه متغير، حتى لما هي خفت وبقت تطلب منه حاجة كان بيرفض ويقول لها لأ، انتي كنتي تعبانة وأنا دلوقتي الدور عليا، سيبيني بقى في حالي. وأنا ما كنتش عارفة أعمل إيه، كنت محتارة ما بينهم. لكن في الآخر هو برضو معاه حق، ما هو هيعمل إيه؟ هو من حقه يشوف حياته، ولا إيه رأيكم؟ علشان كده أنا جيت لكم وحكيت لكم قصتي، وانتوا تحكموا وتقولوا لي أعمل إيه واتصرف إزاي.